شنو هي اول سورة اللي نزلت على الرسول صلى الله عليه وسلم؟ العلق. شنو هي السورة اللي ما كتبداش بسم الله الرحمن الرحيم؟ سورة المائدة. لا، نعطيك اختيارات. سورة المائده، سورة التوبه، سورة الفيل، سورة الفلق. سورة التوبة. سورة التوبه. هذه المرة ما غاديش نعاون. شنو هي السورة اللي كتسمى بام الكتاب؟ سورة الفاتحة. سورة الفاتحه. شنو هي السور اللي تسمى باسماء حيوانات؟ كاين خمسة باش نسهل عليك. كاينة النمل، العنكبوت، البقرة والفيل. خليك واحد. العنكبوت. حتى هما كيشبهوا للنمل. النحل. برافو، خمسه. خدك اخر سؤال، الا جبتي لهذا السؤال تاخذي 250 درهم. اطول كلمة في القران، فاسقيناكم. أسقيناكم. فاسقيناكم شحال فيها من حرف؟ 9. لا، هذيك اخر محاوله. 10. لا، قلتيهاش، ما عندك الزهر، ما ربحتيش معنا، ولكن باقي عندك فرصه. الا كنتك مشتركة في ال page غادي نعطيك 250 درهم اللي خسرتي. لا والو، ما مشاركاش. كتفرجي الفيديوهات ديالي؟ كنتفرج فيهم، ولكن صراحة الله ما عملناش abonner. ما عندك الزهر، ناري على الزهر خايب. الدراري اشتركوا، ما تعرف نتلاقاكم، انت نزل عليك دير abonner، ربما نتلاقاو. ماشي مشكل تباني معنا في هذا الفيديو. لا، ماشي مشكل. شحال في عمرك؟ عمري 19.